يا الله، السلام عليكم شباب. شباب، اول شي ما مشترك بالقناة يشترك ويفعل الجرس حتى يوصل لك الجديد ان شاء الله. اليوم عندنا طائر الياسمين الموزمبيقي، من اجمل الطيور المغردة، موطن مالته افريقيا. طير كلش حلو، ناعم، تغريدة كلش حلو. هاي الطيور قدامكم، صحة ونظافة، خير من الله. الطيور بس في حلة بالغة شباب. سعر التك 25,000، سعر التك 25,000. مكاني بغداد، الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي شباب راح اخلي لكم اياه بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي الروابط مال قنوات البقية، اللي يحب يشترك بيهن نتشرف بيه. وين صخام؟